أهلا بيكم في قناة مراجعة أفلام ومسلسلات. في سؤال مهم محير ناس كتير: إزاي مسلسل الكبير قوي لسه مكمل معانا لحد النهاردة؟ يعني مسلسلات كتير بتظهر وتختفي بسرعة، لكن الكبير قوي بقى عادة رمضانية زي الفانوس والكنافة والقطايف. في الفيديو ده هنعرف مع بعض إيه السر اللي مخلي الكبير وأهل المزاريطة جزء من حياتنا سنين طويلة. متنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وحصري من قناة مراجعة أفلام ومسلسلات. مسلسل الكبير قوي بقى حالة خاصة في الكوميديا المصرية، وده لعدة أسباب. واحد، شخصيات ثابتة بس بتتطور. الكبير، جوني، حزلقوم، شخصيات علقت مع الناس جدا، وكل موسم بيتطوروا بطريقة تضحك من غير ما يزهقوا. اثنان، تنوع المواضيع، كل موسم بيلعب على فكرة جديدة: الصعيد، الانتخابات، الجواز، السوشيال ميديا، برامج المواهب، يعني دايما فيه جديد يربط المشاهد بالواقع. 3، كوميديا خفيفة ومحبوبة، أحمد مكي عنده كاريزما خاصة بتخلي الكوميديا طبيعية مش مفتعلة، والناس بتحس إنه بيهزر معاهم مش بيأدي دور. 4، النوستالجيا والعادة الرمضانية، المسلسل اتربط في ذهن الجمهور برمضان، وده خلى فيه حالة انتظار سنوي كأنه طقس رمضاني. 5، حضور شخصيات مساعدة قوية: فزاع، هدرس، مربوحة، والكومبارس اللي بقى ليهم شهرة، كلهم بيكملوا خلطة النجاح. 6، قابلية للتجديد، رغم إن الفكرة بسيطة بس مكي عارف إزاي يدخل شخصيات جديدة أو مواضيع اجتماعية وسياسية تهم الناس، فيخلي المسلسل دايما متجدد. وبكده يا جماعة نكون عرفنا ليه الكبير قوي لسه مكمل معانا كل السنين دي. ببساطة لأنه مش مجرد مسلسل، ده بقى عادة مصرية زي الفول والطعمية. قولولنا في الكومنتات مين أكتر شخصية بتحبوها في الكبير قوي، الكبير ولا جوني ولا هدرس؟ ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وحصري من قناة مراجعة أفلام ومسلسلات. أشوفكم في فيديو جديد. سلام.